بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كي راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وفي صحة جيدة. عدنا اول عود احمد والبنات، ان شاء الله نكون ما نكونش طولت الغيبة هذه المرة، ولكن الحمد اعذروني، الحمد لله يا ربي كثرة الطلبات وكثرة العمل، الله يكثرها علينا وعليكم ان شاء الله. ما خلتليش الوقت والحمد لله، الحمد لله يا ربي. اليوم البنات جيت نوريكم منتج من منتجات الورشة تاعنا اللي هي هذا اللحاف، وان شاء الله في الايام القادمة راح نوريكم منتجات اخرى. ولا البنات كيما راكم تشوفوا هذا اللحاف المطروز اللي ولا مؤخرا داير ضجة كبيرة في السوق، والحمد لله يا ربي تمكنت باش نكون اسمي في هذا اللحاف. الحمد لله ولا اسمي معروف، وليت معروفة بخدمة الحوفة. كاين اللي كان البنات اللي راهم متبعيني من قبل كانوا شافوا كيفاش بدايتي مع هذو اللحوفة، كيفاش كنت نخدمهم وكيفاش كانوا صعاب وكيفاش وكاع هكاك وخدمتهم، والحمد لله يا ربي، ربي وفقني بالإصرار مني والعزيمة والعمل ليل ونهار. تمكنت باش نحل الورشة تاعي ونشري الآلات المتخصصة في الخياطة تاعهم، وما زلت إن شاء الله يا ربي نزيد نشري ما اللي يقدم خدمتي بأحسن صورة للناس. إن شاء الله ما زلت في تطور، ربي يقدرنا برك ويقدر كل واحد. كما كنتوا تشوفوا البنات هذا اللحاف جاي قطيفة من جهتين، هذا ما يزيد في الجودة تاعه، ما نديروش من تحت هذاك عبد الرؤوف ولا ساتا ولا لا، نديرو قطيفة قطيفة تخلي لكم اللحاف واقف، الحاف شباب، حاف همه تاع قيمة. نشرو قطيفة uni البنات وانا نطرز فيها هذا الطرز، كاين انواع متعددة من الطرز، راح نوريكم في فيديوهات لاحقة ان شاء الله انواع اخرى من الطرز. كما تشوفوا la finition تاعه باليد، نخدموه باليد، نخدموه لداخل بالماشينه، تبقى لي غير الحاشية نفوت عليها باليد. voilà البنات الحمد لله يا ربي هذا اللحاف راه لقى صدى كبير من الناس. بعد ما كنت نخدم للبعض بعض هكا زبائن عرائس، عروساتي، عرائسي في أماكن متفرقة من الوطن. البنات الحمد لله خدمت presque 58 ولاية الحمد لله يا ربي. والآن توسعت الخدمة تاعي وليت نخدم بالجملة. نعم البنات طورت في نفسي وليت نخدم بالجملة. رانا نخدموا مع المحلات ومحلات ثاني من مختلف الولايات الوطن، ماشي غير منا في وهران. الحمد لله يا ربي، الله يقدرنا والله يقدر كل وحده راهي متمنيه. لذلك البنات بالك ما راكمش تشوفوني نبان في بزاف، لانه الخدمة شتي كي لقت تقابليها، لقت تجيريها، لقت توقفي على خدمتك باش هكا تكون الجودة مضمونه، باش انتي تضمني بلي خدمتك راح توصل للزبائن تاوعك كيما راكي باغيتها نتيا. voilà البنات هذا هو اللحاف تاعنا. كان وشحال من وحده راهي تعيط لي عليهم، شحال من وحده راهي تسقسيني عليهم. voilà نقول لك راكي تشوفي في الخدمة قدام عينك. اللحاف قطيفة من جهتين، مطروز، طرز الكتروني، طرز خدمة نقية، حاجة شابه. الخدمة bien finie كيما راكم تشوفوا فيها البنات. كيما دائما نقول لكم كي تخدموا اكدوا لي على la finition البنات، لان la finition هي اللي تجيب لكم الخدمة، الخدمة تجيب خدمة. كي تكون خدمة متقونه تبيع روحها البنات. هذه هي البنات اللي نوصيكم عليها. شوفوا اللحاف عريض من الحواف تاوعه، زعما حاجة ما شاء الله. ماشي من خدمتي راني نزكي فيها، ولكن هذا بشهادة الزبائن تاوعي اللي داو من عندي الحمد لله يا ربي. voilà البنات، كاين فيه الوان متعددة، الالوان حسب الطلب حسب الرغبة. هذا الفيديو البنات درته لكم لكي نحفزكم وكي باش نوريكم شهي ام سلسبيل على راهي غايبة parce que راهي غارقة في الخدمة. هذه هي، باش نوريكم. كنت وعدتكم قلت لكم اللي غادي نوريكم المنتجات اللي رانا ننتجوهم. مؤخرا كان عندي عرس تاع اختي، كنت حاصله معاه مع التوجاد مع التربية. البنات كيما تعرفوا راني عندي bébé صغير، زعما الله يقدرنا وخلاص. المهم خطره خطره نخلعكم بكاش فيديو ونطلع عليكم بكاش فيديو هكا باش ما نغيبش على القناة. ونشكر كامل اللي راهم يعيطوا لي ويسقسوا عليا. شوفوا البنات اللون ال bleu شباب بزاف، في واحد الالوان يا البنات رائعة رائعة رائعة. Même انواع تاع ال brodé تاني تاع الطرز، كاين تاني انواع مختلفة وانواع متعددة. Voilà البنات، راكم تشوفوا الخدمة راهي قدامكم، راهي باينة، راهي واضحة كيما راكم تشوفوا البنات. ونجو هنايا نومبالو خدمتنا البنات. كي تبعثوا خدمتكم اومبالوها bien باش هكا ما تتمرمدلكمش، مش parce que ما كاش واحد راح يحافظ لك على صوالحك كيما نتيا. لذلك تاكدوا البنات من l'emballage تاعكم باش الخدمة توصل نقية للزبون. وبعد التغليف طبعا راح نفوت ن imprimer كامل العناوين تاع الزبائن تاوعي ونلصقهم هكا باش تجيني الخدمة سهلة تكون منظمة. نروح غير نحطهم فقط في شركة التوصيل باش ما تديليش وقت وتديلي جهد. هكا قادر نبعثهم غير مع ال livreur، ما نشقاش كامل نروح انا ونخلي صوالحي، يحطهم فقط، مجرد انه يحطهم ويروح ويخليهم وهما يكملوا الباقي. هذه هي البنات كانت بعض المراحل اللي يمر عليها المنتج تاعنا باش يوصل للزبون تاعنا. ان شاء الله البنات يكون الفيديو تاع نهار اليوم لاق الاعجاب تاعكم، واللي نقول لها باغية تتواصل معايا واللي باغية تشري نقول لها راه كاين توصيل 58 ولاية وحاجتك توصلك كيما راك تشوفي فيها ولا احسن. وكل وحده راهي باغية دير commande نقولها مرحبا بك عندي. بالنسبة لكم البنات ان شاء الله يكون الفيديو تاع نهار اليوم يكون لاقى الاعجاب تاعكم، وان شاء الله مازال كاين الخير قدام، مازال كاين موديلات اخرى ومازال كاين فيديوهات محفزه. تهلاو في رواحتكم حباباتي.